السلام عليكم. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، أهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة وصفات أمي الغالية. نتمنى تكونوا دائما بخير وانتم تشاهدوا فيديو اليوم. نشكركم بزاف على حسن المتابعة وتعليقاتكم الجميلة والرائعة والطيبة. الله يحفظكم ويسعدكم يا رب. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم وصفه ولا اروع، كيكه بالموز والشوكولا اسفنجيه جدا وبزاف خفيفه بمقادير جد بسيطه، وكما عودتكم دائما بطريقه تحضير سهله وبسيطه. على بركه الله نبدا في المقادير وطريقه التحضير. وبالنسبه للمقادير نحتاج 2 حبات بيض، نصف كاس سكر حبيبات، نصف كاس حليب دافي، نصف كاس زيت، كاس من الفارينة أو الطحين، 3 ملاعق كبار من الكاكاو، كيس خميرة الحلوى الوزن 10 غرام، وملعقة صغيرة فانيليا. بالنسبة لقياس الكاس المستعمل دائما قياس 220 مليلتر. اذا نبداو في طريقه التحضير. نجيب الغيسيبيون تاعي راح نحطو فيه البيض والسكر ونخلط بالخلاط الكهربائي. كملاحظه مهمه جدا، تقدروا تخلطوا بالخلاط اليدوي، فقط تخلطوا مليح باش تحصلوا على نفس النتيجه. راح نزيد نصف كاس حليب دافي، ونزيد نصف كاس زيت، ونكمل نخلط. كما راكم تشوفوا مكونات جد بسيطه متوفره في كل بيت. راح نزيد كاس من الفارينة أو الطحين، ونزيد كيس خميرة الحلوى الوزن 10 غرام، وملعقة صغيرة فانيليا، ونزيدو 3 ملاعق كبار من الكاكاو البني. بالنسبة لنوعية الكاكاو اللي نستعمله دائما نستعمل تاع الميزان لأنه نوعية ممتازة جدا. نكمل نخلط كما ننصحكم دائما في هذه المرحلة، ما تخلطوش بزاف، يعني راح نخلط حتى نخلطوا الفارينة مع باقي المكونات ونتوقفوا الخلط. اذا هذا هو القوام اللي تحصلنا عليه. وكملاحظه مهمه جدا، اذا ما تحصلتوش على هذا القوام تقدروا تزيدوا 2 ملاعق كبار من الفارينة، 2 ملاعق فقط، هذا مكان، ما تزيدوش كتر. نجيب المول العاجب اللي راح نطيب فيه، كما راكم تشوفوا دهنته بالزبده ورشيته بالفارينة. راح نوزع فيه الخليط بهذه الطريقه. وفي هذه اللحظات الفرن تاعي راهو سخون، سخنته مسبقا. الكيك نتاعنا راح نطيبه في 160 درجه ومده طهي 15 دقيقه. اذا ناخذ الكيك نحطوه في الفرن نطيبوه ونشوفوه فيما بعد ان شاء الله. هاوليكم من بعد ما طاب ما شاء الله مباشره وهو سخون راح نقلبوه في الصحن، يعني ما تخلوهش حتى يبرد. كما راكم تشوفوا جا بزاف خفيف رطب اسفنجي. اذا راح نحطها على جنب نخليها حتى تبرد ونبدا نوجد غناش وشوكولا. بالنسبة للمقادير نحتاج 200 غرام شوكولا بذوق الحليب ذوبتها في حمام مائي، راح نزيد لها 200 غرام من الكريمة السائلة ونخلطو مليح. او ممكن جدا تعوضوها بصوص شوكولا، يعني تاخذوا الكاسرونه تاعكم تحطوا فيها كاس نتاع الحليب، 3 ملاعق كبيرة كاكاو بني، ملعقة كبيرة نشا، 5 ملاعق كبيرة سكر عادي، وملعقة كبيرة من الزبدة، ونحطوها فوق النار ونبدا نخلط مع التحريك المستمر حتى تعقد الكريمة تاعنا. نحيها من فوق النار ونزيد لها 100 غرام من الشوكولا ونتحصلوا على نفس النتيجة. نبدا نوزع الموز بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. من المستحسن الموز نتاعكم قطعوه شويه خشين، ما تقطعوش رقيق باش يبان في الكيك ويعطي لكم بنه مليحه. نزيد نوزع غناش وشوكولا كما راكم تشوفوا. ممكن توزعوه مباشره وهو سخون ولا تخلوه حتى يبرد شويه. هنا عندي شوكولا بيضاء،
راح نزين بها بهذه الطريقة. ونبدا نرسم خطوط بهذه الطريقة، راح نرسمو شبكة العنكبوت. نزيدو نحطو شوية شوكولا على الأطراف بهذه الطريقة هكذا. ويبقى التزيين دائما اختياري، كل وحدة تزين كما تحب وعلى حساب واش عندكم في المنزل. راح نكمل نزينو الكيك نتاعنا ونشوفوه في صحن التقديم فيما بعد ان شاء الله. اذا هذا هو الشكل النهائي من بعد ما زينتها وكملت. حطيتها في الثلاجة وخليتها حتى بردت، وهنا راح نقدمها. كما راكم تشوفوا جات ما شاء الله، تجي بزاف بنينة خفيفة رائعة جدا. حضرناها بمكونات جد بسيطة متواجدة في كل بيت، وطريقة التحضير سهلة وبسيطة جدا، وما تاخذش الوقت، تحضروها في وقت قصير جدا. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع نهار اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتحبوها، وننصحكم تجربوها لانه فعلا تستحق التجربه. تحضروها مع قهوه الصباح، قهوه العصر، تقدموها لضيافكم. اكيد اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي تاعكم للاستفاده. واللي مازال ما اشتركش في قناتنا ندعوكم للاشتراك وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم ان شاء الله كل جديد من وصفاتي الاقتصاديه والسهلة والسريعة. واذكروا الله كثيرا وصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. في أمان الله.